bonjour, je sais que tu sais, et tu sais que je sais. عادة ما تنهضرش في السياسة، أنا ما تندخلش، je suis pas un homme politique, je suis uniquement un petit vieillard qui, on m'a traité d'épicurien, de sage, de logique, de bonheur, de tout ce que vous voulez. Mais aujourd'hui, il fallait que je parle, et que je parle d'un dossier épineux. Il y a une cacophonie. بالفرنساوية تعيطوا لها كاكوفوني، بالعربية ما عرفتش كيف نعيط لها، لأن مشيت نشوف المنجد ما جبرتوش. كل واحد تيغني بغناه بحال ان اوركستر. الاوركستر يعيطوا له اون سيمفوني. il compose une symphonie تنجمعوا بيناتنا وتنكومبوزيو بيناتنا. هنا quand on n'a pas une symphonie on appelle ça بالفرنساوية une cacophonie. وهاد لا cacophonie comme on dit لاحظت بأنه 4 ديال لي فاكتور فيها داخلين. C'est une cacophonie qui me fait peur. Une cacophonie entre le gouvernement marocain, le Parlement marocain, les réseaux sociaux, et j'insiste, et le pauvre citoyen comme moi qui ne sait plus où mettre de la tête. ما عرفنا فين حنا. هاد الساعة هادي أنا نهار 26 أكتوبر في الليل زقلت صلاة الصبح. علاش؟ لأنه صونا لي التليفون ونضت نصلي الصبح، نجبرت ساعة الصبح طلع النهار. وهذاك الزغبي اللي كان غادي يمشي في الطيارة وبقى له التليفون متبع التليفون مشات له الطيارة، وهذاك اللي غادي يعمل هادي وهذاك اللي غادي يعمل هادي. واش الساعة تغيرت ولا ما تغيرتش يا عباد الله؟ ديت لو موا إلا ما تغيرتش خصنا نعملو اون ميز او بوان. وهاد لا ميز او بوان الي لوجيك. ما يمكنش تقرر شي حاجة في الحكومة وما يوافقش عليها البرلمان. هاد لور كون اجوتي لور ديتي وتتزول في البرد، خص البرلمان ما حدو ما صوت وما حدو ما قرر. ما يمكنلكش تبينا عشية ضحى انت كحكومة تقلب لي حلاسي في راسي وتقول لي ما غيرناش الساعة. واش غادي دابا انا واش غادي جو في اتاكي اتصالات المغرب ولا اورانج ولا لو انوي؟ لأنه إلى يومنا هذا ما بدلوش الساعة. هذا عباد الله هذه مشكلة. هذه ريزو سوسيو، هذه الاتصالات المغرب وداك الشيء بحال في أوروبا ملي تتوقع شي مصيبة في ناحية ولا في شي حومة، هاد لي ريزو سوسيو sont obligés d'informer la population de la région. C'est surtout un message pour toute la population. هذه وسيلة للتحكم في الشعب واللي يوصل اخبار الشعب. حنا ما بقيناش عارفين هادو لي ريزو سوسيو ناضوا بديتهم راسهم وزولوا الساعه. على زولوا سيدي؟ لانه كاين القانون. وعلى اساس انا الحكومه ما طبقتش القانون خصها تدوز على البرلمان. حنا دابا اوني دون لا كاكوفوني توتال، لانه كل واحد تيحب يعمل شي حاجه مزيانه في المغرب، وانا متيقن بان كل شيء تيحب المغرب وكل شيء تيحب يصلح. هاد الساعه اللي داروا ما بين الوحده والجوج الدراري يبقاو في المدرسه انا متفق معاهم، ولكن خصها شروط. غادي يجي ما كنتو من دارو واخا، ولكن خص اللي غادي اضطر لي سيرفيون جينيرو اللي غادي يحضيو هاد الدراري. واش غادي تخلي المدرسه في الفوضى بين الوحده والجوج؟ الا بقاو الدراري في هاد المدرسه غادي يعملوا واحد الفوضى لا تتصور. الوغ خص الحكومه تضطر هاد القضيه. واخا يخليو باب المدرسه محلوله، خصنا نديروا واحد 2000 3000 سيرفيون كيف كان في العهد القديم. ما نطلبوكم شيء تعطيونا الماكله لهاد الدراري، ولكن تاثروهم بلا يوقع الدباس بين الوحده والجوج، بلا يوقع الفوضى. هادي واش خدات التدابير لهذا الشيء؟ الاستاذ اللي غادي يكون مقابلهم بين الوحده والجوج ما غادي يكونلوش، ما يمكنلوش يقوم بالواجب وحدهم من الوحده للجوج عاود امبوسيبل. دونك ها المشكله اللي تتحط. الوغ كو دواتون فير؟ الدراري خصهم ياخذوا ينوضوا في التسعود، خصهم احنا متفقين، ولكن ما خبطتيش الوسائل باش تخبر البرلمان وتعطيه باش يصوتوا، لكننا دوله ديمقراطيه. الوغ
وهذا تيبين لي علاش المغرب ما تينجحش في الكره، علاش ما تينجحش في لي سبور كوليكتيف، لانه كل واحد تيجبد لراسو الخنبه حتى غتقطع. الا مشيتي عملتي لو سبور مونديال ديال واحد تيجري غادي تناخذوا الميداليات، ولكن الا جينا لان سبور كوليكتيف او il un civisme, où il y a une entente, où il y a une concentration, où il y a un apprentissage, والو ما غنجيبو حتى شي حاجه. وهذا فوالا لو ريزولتا. لو ريزولتا ديال واحد الكلمه تيقولوها بالفرنساويه ابخي موا لو ديلوج. انا ضد هذا الموضوع هكذا، ابخي موا لو ديلوج نو، il faut que je lutte، تكون عندي روح وطنيه ونكونوا متشبتين بانه الفكره مزيانه، ولكن خصها القوانين ديالها، والقوانين ديالها تيمكن لك تجمع البرلمان في 24 ساعه ويعطيو التصويت ديالهم ويقولوا بكل نزاهه هاد الساعه اللي غادي نخليو غتلقى هي هذيك. الوغ حنا تنقولوا خصنا نهضروا بالشلحه بالبربريه ونهضروا بالعربيه ونبعدوا من الفرنساويه، وما غادي يمكنناش نطبقوا هذا الشيء. دونك il y a un mélange de toutes ces histoires. Essayez de mettre un peu d'ordre. عوضوا لي المكانه ديالي اللي في التليفون باش يمكن لي ناكل في وقتي ونعس في وقتي ونمشي في وقتي. الى يومنا هذا ما عاودش رجعت داك الساعه هكذاك. Qui est responsable de toute cette histoire? Nous sommes tous responsables parce que nous aimons tous le Maroc et nous disons tous vive le Maroc et les Marocains.